السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا une nouvelle vidéo. Bien sûr هاد لا فيديو اللي غادي نشرحوا فيها comment utiliser le plan comptable général marocain. Généralement les étudiants, les débutants bien sûr, هنا ماشي كاع les étudiants, les débutants, ils trouvent des difficultés ou là généralement n'arrivent pas à utiliser le plan comptable. Donc هنا pour bien sûr avoir des notions à le plan comptable, je vais essayer de dire deux vidéos. La vidéo الاولى غنهضر فيها على les comptes de bilan, surtout بالنسبه les débutants bien sûr ما كيحتاجوا les comptes de bilan ومن بعد les comptes ديال le CPC. donc اليوم ان شاء الله نشوف les comptes de bilan كما شفنا في لي فيديو اللي فاتوا فاش درنا الدرس ديال لو bilan. لو bilan كاين عندي لي كلاس من 1 حتى ل 5. من بعد عندي الكلاس 6 7 8 9 et le 10e classe c'est les comptes spéciaux. donc هنا عندي في البلان كونطابل جينيرال ماروكان عندنا دي كلاس. d'accord. بالنسبه ل 1 حتى ل 5 bien sûr ce sont les comptes de bilan. 6 7 ce sont les comptes de produits et de charges. بالنسبه les autres comptes نشوفوهم bien sûr في وقتهم bien sûr لان ما محتاجينهمش دابا. نبداو بلي كونت دو بيلون كلاس دو 1 à 5. دونك هنا درت واحد الطابلو بحيث عندي فينانسمون بيرمانون كلاس 1 2 3 باسيف سيركولون كلاس 4 5 et 5. هنا نفس لا كلاس ولكن علاش؟ لان عندي لي كونت قلال. دونك 5.1 يعني لا روبريك 51 غتكون تريزوري اكتيف، روبريك 55 غتكون تريزوري باسيف. وبيان سور عندي 59 اللي غتكون فيها الريغولاريزاسيون ديال لي كونت دو تريزوري، بروفيزيون بور دي بريستاسيون دي كونت دو تريزوري. تري بيان. دونك باش نسهلوا عقلوا بان بيسكو عندي 5 كلاس غنحاول نكتب لو شيفر 5. فوالا دونك ها هي 1 2 3 4 et 5. عقلوا يعني باش هكا نعرف بانني كنجيبها من الفينانسمون بيرمانون بعد 2 في لاكتيف ايموبيليزي 3 4 et 5. تري بيان. دابا غنتعرف على لي كونت دو فينانسمون بيرمانون. هنا سي فو بلي سمحوا لي شنو قلنا على الفينانسمون بيرمانون؟ الفينانسمون بيرمانون كيكون فيه الكابيتال بلس لي دات دو فينانسمون. ملي كنقول لي دات دو فينانسمون يعني الديون اللي كتكون المده ديالها اكثر من عام، اللي قل من عام كتكون في الباسيف سيركولون. بيان سور بالنسبه لكلاس 2 فيه لي بيان بوسيدي اللي المده ديالهم تيجلسوا عندنا اكثر من عام، قل من عام كيكونوا في لاكتيف سيركولون. دونك بما اني تنهضر على الفينانسمون بيرمانون قلت غيكون فيه ها هو دابا هنايا في هذا الشمع عندي راني دابا في لو بلو فونسي سي كلاس 1. اش فيه روبريك 11 لي كابيتال بروبر. بيان سور لي كابيتال بروبر فيهم لو كابيتال سوسيال او بيرسونيل. كنقول سوسيال الا كانت عندي سوسيتي. ملي كيكون عندي يعني ان كابيتال اللي كيكون ديال الانتربريز يعني انديفيدويل كنقول كابيتال بيرسونيل. فيها سكون ابل بريم ديميسيون دو فيزيون اي دابور. جينيرالمون هادو تعرفوا عليهم بيان سور ملي كتكونوا تهضروا على الموديفيكاسيون ديال الكابيتال، اوغمونطاسيون دو كابيتال، فيوزيون ايتترا. écart de réévaluation. هاد l'écart de réévaluation ديال من l'écart de réévaluation ديال les éléments de l'actif bien sûr. ومن بعد عندي ريزيرف ليغال. ملي كنقول ريزيرف راه عندي بزاف الانواع ديال لي ريزيرف. لي ريزيرف هما كاين اول حاجه ريزيرف ليغال. ريزيرف ليغال علاش سمينا ليغال؟ لان لا لوا كي لامبوز. داكور. من بعد عندي توجور في الفينانسمون بيرمانون عندي لي زوتر ريزيرف. في لي زوتر ريزيرف عندي لي ريزيرف ستاتوتير كونتراكتويل فاكولتاتيف ريغلومونتي. دونك هادو ان جينيرال سون لي ريزيرف. ومن بعد عندي لي روبور ا نوفو. لي روبور ا نوفو كيكونوا سوا سول ديبيتور سوا سول كريديتور. دونك لي روبور ا نوفو هي واحد لا سوم سوا كتبقى لي من الريزولطا اللي غنعاود نقسمها لاني بروشين او بيان كنكون قسمت اكثر من اللازم وكنعاود ناخذها في لاني بروشين. عندي ريزولطا اون انستانس دافيكتاسيون. هادو اون جينيرال لي ريزيرف روبور ا نوفو ريزولطا اون انستانس دافيكتاسيون جينيرالمون سون دي شابيتر اللي تيتقراو في لا كونطابيليتي دي سوسيتي. دونك ومن بعد ريزولطا نيت ليكزارسيس. اش كتساوي الريزولطا نيت ليكزارسيس؟ الريزولطا ديال ليكزارسيس موان ليس. توجور عندي من بعد 11 عندي 14 فيها لي دات دو فينانسمون. في لي دات دو فينانسمون عندي امبران اوبليغاتير
وعندي لي زوتر دات دو فينانسمون. ملي كنقول لي دات دو فينانسمون سون دي دات اللي المده ديالهم كتكون اكثر من عام. اش فيهم كما قلت لومبران اوبليغاتير وفيهم لومبران اللي كناخذ من عند لي بانك. فيهم عاوتاني لي فورنيسور ديموبيليزاسيون مثلا شريت اون ماشين اللي ما نخلصها على عامين دون سو كا ما عنديش حق ندير فورنيسور كندير فورنيسور ديموبيليزاسيون. ديبو اي كوسيونمون روسو. هاد ديبو اي كوسيونمون روسو كاين العكس ديالها ديبو اي كوسيونمون فيرسي. الا كانت روسو كنديرها في فينانسمون بيرمانون، الا كانت فيرسي كتكون فين؟ كتكون في لاكتيف ايموبيليزي. من بعد عندي 15 سي بروفيزيون دورابل. دونك لان البروفيزيون عندي نوعين، عندي 15 وعندي 45. 15 سون دي بروفيزيون دورابل. علاش؟ لان كنوجد لهم لواحد المده اللي كتكون اكثر من عام، فيهم لي بروفيزيون بور ريسك وفيهم لي بروفيزيون بور شارج. شنو الفرق ما بين ريسك و شارج؟ بروفيزيون بور ريسك هو تيكون عندي واحد اون بيرت بروبابل اللي كتكون ناتجه على ان ريسك تيل كو مثلا عندي ان ليتيج ولا نزاع مع واحد لو سالاري ولا مع ان كليون ولا نزاع مثلا عندي دي زاموند ولا بيرت دو شانج. باغ كونطخ ملي كنقول ريسك بروفيزيون بور شارج مثلا ملي كيكون عندي مثلا دي شارج كو جو في ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس، هذه سي اون بروفيزيون بور شارج. ما هو الا اكزامبل لي زوتر اكزامبل هما كاينين نو. دونك هادو اون جينيرال فوقاش كنحتاجو هاد لي كونت؟ كنحتاجهم النهار اللي كنوصلوا للشابيتر ديال لي طرافو ديال فان ديكزارسيس اي سبيسيالمون كنحتاجوهم في لي بروفيزيون. دونك بالنسبه لي ديبيتون ما غيحتاجوهمش، دونك ما غيحتاجوهم الا النهار اللي غنخدموا لي طرافو دو فان ديكزارسيس. تري بيان. لي كونت دو ليزون دي ايتابليسمون اي سوكورسال بيان سور هنا هاد لي كونت كنستعملو ملي كتكون عندي انتربريز اللي عندها دي زيتابليسمون وعندها دي سوكورسال اللي تابعين لها. دونك كنحاولوا دي كونت اللي كنديروا بهم لا ليزون. écart de conversion. l'écart de conversion ce sont des comptes هما ديال ريغولاريزاسيون. هاد لي كونت دو ريغولاريزاسيون كنستعملوهم الا كانت عندي اوغمونطاسيون دي كريونس ايموبيليزي ولا اوغمونطاسيون باردون كيكون عندي الكريونس ايموبيليزي. مثلا عندي واحد لا كريونس اللي كانت ب 100 ولات ب 20، دونك ديك لوغمونطاسيون جو دوا لا كونستاتي. او بيان دونك كنستعملها في لوغمونطاسيون ديال لي كريونس ولا في الديمينيسيون ديال لي ديت. عقلوا ليكار دو كونفرسيون باسيف كنكونستاتي فيه جوج حوايج، يا اما اوغمونطاسيون ديال لي كريونس يا اما ديمينيسيون ديال لي ديت. وكيما عندي هنا ايكار دو كونفرسيون باسيف غيكون عندي ايكار دو كونفرسيون اكتيف. تري بيان. وهنا راه تنهضر على لي كريونس لي ديت اللي كتكون المده ديالهم اكثر من عام. بيان. دابا ساليت مع لاكتيف ايموبيليزي غندوز فين؟ غندوز باردون ساليت مع الفينانسمون بيرمانون ندوز لاكتيف ايموبيليزي. شنو قلنا على لاكتيف ايموبيليزي؟ هما واحد لي زاليمون اللي كيكون عندي المده سون دي بيان بوسيدي اللي كتكون المده ديالهم اكثر من عام. هاد لاكتيف ايموبيليزي عقلو مزيان، فيه هو دو، فيه 21، فيه 22، فيه 23. الا بغينا نقولوا كاينين ثلاثه ديال لي روبريك وكاين 24 25. الروبريك الاولى عقلوا عليها دابا من هنا نقدر نحفظ. كاين سي ليموبيليزاسيون اون نون فالور. علاش سميناهم ايموبيليزاسيون اون نون فالور؟ لانهم اصلا ملي كندخل لونتربريز ما كنلقاهمش، ما هما الا دي شارج اللي واش درت ليهم انا جو ليزي اكتيفي. اش كتعني اكتيفي؟ دي شارج اللي ما يقدرش يتحملهم ان اكزارسيس. اش كندير لهم انا؟ كنرجعهم ايموبيليزاسيون باش نقسمهم على 5 اكزارسيس باغ اكزومبل. ومني كنقسمهم على 5 اكزارسيس كيفاش كنقسمهم؟ كندير لي دوتاسيون. في هاد لي فري بريليمينير اشنو عندي؟ باردون في لي زيموبيليزاسيون اون فالور شنو عندي؟ عندي لي فري بريليمينير وعندي لي شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزارسيس دخل فيهم لي فري داكيزيسيون ديموبيليزاسيون فري ديميسيون ايتترا. وكاين لي بريم دو رومبورسمون دي زوبليغاسيون. هذا سي ان شابيتر بيان سور اللي كيدخل في لومبران اوبليغاتير بيان سور، وتما نعرفوا كيفاش نحسبوا هاد البريم دو رومبورسمون دي زوبليغاسيون. دابا غنشوفوا توجور حنا في 21 باردون عاودت هاد سميتها ديزولي. دابا عندي ايموبيليزاسيون انكوربوريل. عقلوا 21 دائما اي حاجه اللي ما عندهاش كاركتير ديال ايموبيليزاسيون اللي كاينه في لونتربريز هي ما هي الا شارج اللي حولناها الايموبيليزاسيون باش نقسموها على بليزيور اكزارسيس. هذه كتسمى ايموبيليزاسيون ان نون فالور. هاد لي ايموبيليزاسيون ان نون فالور باش نديرو ان ريزومي فيهم ثلاثه الانواع، فيهم لي فري بريليمينير، فيهم لي شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزارسيس، وفيهم لي بريم دو رومبورسمون. من بعد عندي لي ايموبيليزاسيون انكوربوريل. سو سون دي ايموبيليزاسيون
حقيقيين كاينين ولكن ما عندهمش انكور on ne peut pas les toucher كيتسموا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل اشنو هما لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل كاين ايموبيليزاسيون en recherche et développement شنو هي ايموبيليزاسيون en recherche et développement généralement les entreprises فاش كيديروا des frais de recherche et développement هاد les frais de recherche et développement ils vont les bien sûr les considérer comme une immobilisation كاين les brevets marques droits et valeurs كاين le fonds commercial كاين les autres immobilisations incorporelles دونك هنا البروفي كنعرفوها مثلا واحد لونتربريز اخترعت مثلا واحد الدواء مثلا ديال السرطان هاد الدواء هذا كدير واحد كتولي عندها ان بروفي الا بغيت مثلا شي اونتربريز تبيع تصنع نفس الدواء خصها تشري من عندها البروفي دونك هذاك البروفي هو واحد الحاجه اللي عندها اون فالور اللي كتكون بيان سور تري شير هذيك لا فالور شنو هو الفون كوميرسيال الفون كوميرسيال ما نخلطوش مع الفون دو كوميرس لو فون دو كوميرس دو بوين دو في جوريديك هو واحد المجموعه ديال لي زيليمون كوربوريل اي انكوربوريل لو فون كوميرسيال هما دوك لونسومبل ديليمون انكوربوريل دو فون دو كوميرس بحالاش بحال مثلا لا فالور ديال لا كليونتيل لا فالور ديال مثلا كما تنقولوا الموقع مثلا لاشالونداج ايتترا ايتترا دونك من بعد قلنا 1 immobilisation non valeur 2 immobilisation incorporelle d'abord 23 immobilisation corporelle هاد l'immobilisation corporelle شنو هي واحد l'immobilisation كندخل كنشوفها كاينه في لونتربريز اش غنلقى كنلقى لي تيران وجميع الانواع ديال لي تيران نو اميناجي باتي ايتترا كاين لي كونستركسيون البنايات داكور كاين ديزولي لان كتعاودوا لي هاد الديابو من بعد كاين لي انستالاسيون تكنيك لي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج كنلقى فيهم ماتيريال اوتياج انستالاسيون تكنيك فيهم امبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل يعني في لي زومبالاج اون فوا بلي كاين نوعين كاين لومبالاج اللي غنلقاوه في كلاس 3 هذاك كيكونوا لي زومبالاج اللي ما كيبقاوش دائمين في لونتربريز نعطيكم مثلا هذا درس اللي غادي تلقاوه الا بغيتو تشوفوه راه كاين عندي الدرس في لاشين ديال لي زومبالاج دونك لي زومبالاج اللي كيبقاو دائما في لونتربريز مثلا لا سونتراليتيا كتصنع الحليب كتصايب الحليب دونك عندها واحد السيترنات لداخل اللي دائما عندها كتجمع فيهم الحليب هادوك كيدخلوا في لي زيموبيليزاسيون علاش لانهم كيبقاو اكثر من عام كاين ماتيريال ترونسبور موبيلي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير دونك تقول لي كيفاش استاذ غنعقل على هاد لي زيليمون دونك عقلوا كاين هي ال 23 هي كوربوريل نعقلوا بان الاولى في الكوربوريل هي تيران اذا 23 1 الثانيه هي كونستركسيون 23 2 الثالثه هي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج دونك ديجا الا عرفت 3 شيفر راني كنمشي نيشان البلان كونتابل كنجبدهم كيبقى لي ماتيريال ترونسبور هو الرابع دونك 23 4 23 5 سي موبيلي ماتيريال دو بيرو اميناجمون ديفير بما فيها كاين ماتيريال انفورماتيك 23 8 اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل يعني اللي ما قدين هاد اوتر ديما ما قديناش ندخلوها هنا ولا هنا ولا هنا اش كندير كندخلها في هادي ومن بعد 23 9 اش غنلقى فيها لي زيموبيليزاسيون كوربوريل انكور ان كور مثلا شنو هما لي انكور هما اللي مازال ما كملوش داكوغ كاين نفرقهم كاين 2 ديال تيران كونستركسيون مثلا واحد الكونستركسيون اللي مازال ما كملتش واحد الماتيريال ترونسبور اللي مازال ما كملش الى اخره الى اخره دونك هادو لي زيليمون دو لاكتيف ايموبيليزي مازال دابا لحقنا يلاه لحقنا ل 23 نشوفوا دابا 24 25 عقلوا 21 immobilisation non valeur 22 incorporel 23 corporel في الكوربوريل كاينه 23 1 terrain 23 2 construction 23 3 et ainsi de suite دابا وصلنا 24 25 انا جو سوي سور انكم بديتو كتحفظوا لي كونت 24 25 عقلوا بانهم سون لي زيموبيليزاسيون فينانسيير في هاد 24 25 كاين لي بري ايموبيليزي شنو هما لي بري ايموبيليزي هو اللي سلفنا لشي حد لمده اكثر من عام اللي ما غنقدروا نسلفوا كاين 244 باردون تكون هنا 241 1 241 1 prêt au personnel aux associés الى اخره من بعد عندي 248 autres créances financières هاد الويت هادي دائما كتكون مع autres
يعني اللي ما قديت ندخلها لهنا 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 غندخلها في 248. دونك شنو عندي هنايا في لي زوتر كريونس فينانسيير؟ كاين تيتر ايموبيليزي، اوبليغاسيون. في تيتر ايموبيليزي كاين اوبليغاسيون، بون ديكيبمون الى اخره. دونك هنا ساهل عليا نحفظهم. قبيله قلت لكم الا كنت عندي ديبو اي كوسيونمون غوسو، راه عندي انا راه داين عليا اكثر من عام كديرها في الفينانسمون بيرمانون. دابا عندي هنا الي فيرسي، دونك انا حاطه واحد الكوسيون ولا واحد ديبو عند شي حد، دونك كتكون ايموبيليزاسيون فينانسيير 2486. تري بيان. سالينا مع 24-25. شنو خص يجينا دابا؟ باردون 27 شنو عندي؟ ايكار دو كونفيرسيون اكتيف. الا عقلتو في لاكتيف ايموبيلي في الفينانسمون بيرمانون كنت درت ايكار دو كونفيرسيون باسيف، دابا عندي ايكار دو كونفيرسيون اكتيف. Concernant l'écart de conversion actif, des diminutions des créances ou bien augmentation des dettes. Le financement permanent, je n'ai l'écart de conversion. Quand il y a augmentation des créances, diminution des dettes. Il y a l'axe diminution des créances, augmentation des dettes. Donc, c'est un chapitre qui, pour le moment, je ne تحتاجوش علاش لأن كيدار في les travaux de fin d'exercice. Très bien. دابا غنمشيو ل 28. عقلوا على واحد الحاجه مزيان وغادي تحتاجوها بيان سور ملي غتوصلوا للشابيتر ديال لي زامورتيسمون. ملي كتشوف واحد لو شيفر وراه 8 عرف راه لامورتيسمون ديال داك الشيفر. عندي 2 واش هو لي زيموبيليزاسيون، 8 يعني امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون فوالا، ولا امورتيسمون دي زيليمون دو لاكتيف ايموبيليزي. كيما عندي الا عقلتو ايموبيليزاسيون نون فالور قلت عندي 21، دونك ها واحد ها جوج ها واحد وسط منهم واش حطيت 8. دونك ملي كتلقى واحد دو شيفر وسط منهم 8 عرف لامورتيسمون ديال ديك الحاجه. دونك عندي 28 كانت عندي 21 سي ايموبيليزاسيون اون فالور، 28 1 سي امورتيسمون دي ايموبيليزاسيون اون فالور. هنا ناقصه واحد ايموبيليزاسيون وهكذا. دونك باش كنعرف من هنا غادي ان شاء الله غتعرفوا فاش غتوصلوا لي زامورتيسمون في طرافو دو فان ديكزارسيس باش نعرفوا لو شيفر ولا لو كود ديال لامورتيسمون ديال واحد لو كونت هو شنو. كنشد داك لو كونت كنحطو وكندخل جانتيركال لو شيفر 8 من ورا 2 كيولي عندي مثلا عندي 2340 هو ماتيريال ترونسبور، غنجي نحط 8 من ورا 2 غتولي عندي 28 40 يعني 28 340 28 340 هي امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور. ها هي نلقاوها هنا باردون هنا راني مازال في ليزيموبيليزاسيون اون فالور. دونك 281 غتكون ايموبيليزاسيون اون فالور. إلا فهمتو مزيان شحال غيكون لو كونت ديال امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. إلا عقلتو كانت عندي 22 غتولي 2 8 2 ها هي 2 8 3 امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. داكار فوالا. من بعد عندي 29 سي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. كيما قلت قبيله ان لو شيفر 8 من ورا 2 كتعني امورتيسمون، لو شيفر 9 من بعد 2 كتعني بروفيزيون. بيان سور لي زيموبيليزاسيون اللي ما نقدروش نديرو لهم بروفيزيون كنديرو لهم باردون اللي نقدروش نديرو لهم امورتيسمون كنديرو لهم بروفيزيون. من بين هاد لي زيموبيليزاسيون اللي ما كيكونوش بيان سور امورتيسابل كاين التيران. دونك الا كانت عندي شي ديبريسياسيون ديال التيران كندير لها والفون كوميرسيال دونك حتى هي. الا كانت عندي اون بيرت دو فالور في العود ما ندير امورتيسمون غندير بروفيزيون. دونك عندي لي كونت هما هادو. عقلوا ان 28 هو لي كونت ديال امورتيسمون اي 29 سون لي كونت دو بروفيزيون. دابا سالينا مع كلاس 2. دابا حنا ماشيين هكا، دابا حنا في كلاس 3. واش قلنا كلاس 3 سي لي كونت دو لاكتيف سيركولون اور تريزوري. لي كونت دو لاكتيف سيركولون اور تريزوري ساهلين نحفظوهم لان ما فيهمش بزاف. اش فيهم؟ فيهم لي ستوك 31. في لي ستوك اش عندي ستوك دو مارشانديز 31 واحد، ماتيير فورنيتور كونسومابل 31 جوج، 31 3 برودوي ان كور، عندي 31 4 برودوي انترميديير برودوي ريزيدويل، 31 5 لي برودوي فيني. هنا باش نشرحوا شنو هما لي مارشانديز. بيان سور لي مارشانديز هو واحد الحاجه كنشريوها باش نعاودو نبيعوها. جينيرالمون كيديروها لي زونتربريز اللي كيديروا لو كوميرس. ماتيريال فورنيتور كونسومابل هما اي حاجه كنستعملوها كنشريوها وكنستعملوها باش نصنعوا ان برودوي فيني.
فيها لي ماتيير بروميير، فيها لي كونسومابل، فيها لي زومبالاج، داكور، فيها لي ماتيير فورنيتور اون كور دو روت الى اخره. لي برودوي اون كور، شنو هما لي برودوي اون كور؟ سو سون دي برودوي اللي مازال ما كملوش ستاد دو فابريكاسيون ديالها. مثلا انا كندير لا فابريكاسيون دو جوميز، يلا فصلت واحد لي جوميز ومازال ما خيطتهمش، اولا خيطتهم مازال ما درتلهمش لا فينيسيون، هادو كيتسموا دي برودوي اون كور. قلنا برودوي انترميديير او بيان برودوي ريزيدويل. ملي كنقول برودوي انترميديير سو سون دي برودوي اللي كيدخلوا في لا فابريكاسيون ديال ان اوتر برودوي. بيان سور ملي كنقول برودوي ريزيدويل كيقدر يكون عندي دي مثلا ان برودوي بحال مثلا كنصنع مثلا لا سمول كتخرج لي لو سون النخاله، دونك هذيك النخاله هي سي ان برودوي ريزيدويل. ومن بعد عندي لي برودوي فيني نقدر نكلاسيهم، برودوي فيني جروب A، برودوي جروب B، برودوي فيني مثلا عندي انا كندير سمول فارين، برودوي A هو السمول فارين مثلا هي برودوي B انسي دو سويت. من بعد ملي قلت 3A لي ستوك اش بقى لي دابا؟ اللي تبعها عندي 34 كريونس دو لاكتيف سيركولون. هنا السؤال كيتطرح علاش ما عنديش 32؟ علاش عندي 3 4؟ علاش؟ لان كاين واحد لا ريسيبروسيتي. علاش؟ لان مثلا كاين عندي 4 كيعطيني لي دات دو لاكتيف دو باسيف سيركولون، دونك هذاك الكونت الاربعه الثانيه راها كتعني علاقه ما بين، يعني بحال نقولوا حنا الكونت المقابل ديالو، الكونت ريسيبروك ديالو، داكا. دونك عندي 34 فيه لي كريونس. بيان سور في لي كريونس عندي اول حاجه نبدا بها 34 هي لي فورنيسور ديبيتور. اش كتعني فورنيسور ديبيتور؟ هو انني انا كنتسال الفورنيسور. فوقاش كنتسالو؟ الا عطيتو شي افونس في حاله ديال لي زامبالاج هذه غتفهموها مزيان، في حال راه كاينه عندي ديجا اون فيديو على لي زامبالاج الى اخره. عاد عندي لي كونت كليون، لي كونت راتاشي. ملي علاش سمينا كونت راتاشي؟ يعني كل ما كيتعلق بلو كليون، يعني لو كليون كاين دات كريونس اوردينير، كاين كليون اللي خديت من عنده كنتسالو ان غارونتي، كليون ملي كيكون دوتو ليتيجيو يعني عندي معاه شي بروبليم ولا شاكه فيه بانه ما يخلصنيش الى اخره. من بعد شنو عندي البيرسونيل ديبيتور. شنو البيرسونيل ديبيتور؟ هو انا كنتسال البيرسونيل، العمال ديالي كنتسالهم. مثلا في الديبي دو موا عطيت له ان افونس، دونك هذوك الفلوس اللي كنتسالو كاين بيرسونيل اوتر ديبيتور ايطا انا كنتسالها. مثلا بحال مثلا المثال غتشوفوه في التيفيا، راني كاينه واحد لا فيديو على التيفيا انني بارفوا كتكون تسالني كنخلصها، بارفوا كنبقى انا نتسالها، دونك كتكون عندي هنا ايطا ديبيتور انا اللي كنتسالها. من بعد كاين لي سيفونسيون اللي كنتسنى انني ناخذهم من عند ليطا او بيان لي كوليكتيفيتي لوكال. Bien sûr, autre débiteur qui est créance sur cession d'immobilisation. فاش كنبيع لي زيموبيليزاسيون وكنبقى نتسال الفلوس ديالها، دونك ما غنديرش كليون، غندير لو كونت créance sur cession d'immobilisation. هنايا المده ديالها كتكون مده قصيره، يعني على بها كاينه في كلاس 3. عندي لي كونت دو ريغولاريزاسيون دو لاكتيف. شنو الفرق ما بين هادو اللي شفنا قبيله في لاكتيف ايموبيليزي؟ هنا تتكون كونت دو ريغولاريزاسيون ديال لي كونت دو لاكتيف، هنا كيكون سيركولون المده ديالها مقل من عام. اشنو عندي لي شارج كونستاتي دافانس. هذا كتكون واحد لا شارج، بحال مثلا خلصت لاسيغونس ديال عام خلصتها مثلا في ديسمبر، اذا هاد خلصت ديال عام في ديسمبر، يعني انا هاد ليكزارسيس اللي خلصت فيه ما كيتسالى الا شهر. دوك 11 شهر اللي خلصت على العام الماجي كتسمى اون شارج كونستاتي دافونس. فيها لي زانتيغي كورو نو ايشو ابيرسوفوار، يعني لي زانتيغي اللي خصني ناخذهم دابا ما غناخذهم حتى من بعد الى اخره. بيان قلنا عندي في كلاس 3 شفنا 31 كاين 34. في لي 34 حنا شفنا شفنا لي كريونس ولي زوتر ديبيتور لي كونت دو ريغولاريزاسيون دو لاكتيف. دابا شنو بقى لي تي في بي لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. شنو هما هاد لي تي في بي؟ شنو الفرق ما بينهم وما بين لي تيتر ايموبيليزي؟ هنا 70 تيتر كلهم 70 تيتر اللي كنشريهم باش نستعملوهم. الا كنا اون فالي غاردي في مده اكثر من عام كنحطوهم في الاكتيف ايموبيليزي. ملي كتلقى عندك 350 انهم تي في بي عرف باننا اون فا با لي غاردي لمده اكثر من عام، داكوغ.
يعني غنبقاو نبيعو ونشريو لان كنقلبو على يعني دي ديفيرونس في البري باش نربحو. تري بيان. ومن بعد عندي écart de conversion. l'écart de conversion actif كاين diminution des créances. هنا الاولاني باردون اللي كنا شفنا في ديال لاكتيف ايموبيليزي هذوك راهم اكثر من عام. دابا هنا لي كريونس لي دات سيركولونت يعني لي دات لي كريونس اقل من عام. بيان سور حنا دابا لحقنا 37. شنو بقى لينا دابا؟ 39. اش قلنا على 39؟ 3 وراها 9. دابا اي شيفر وراها 9 عرفنا البروفيزيون ديال ديك لا كلاس. دابا عندي هنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كونت لاكتيف سيركولون فيهم ستوك. بما ان ستوك 3 1 دونك حتى 9 تولي 391. بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك. بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس لاكتيف سيركولون 35 كانت تي في بي. دابا ملي زدنا 9 ولات بيناتهم ولات بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. دابا نمشيو les comptes de passif circulant. في passif circulant اشنو عندي؟ عندي bien sûr اول حاجه عندي 44 fournisseur et contrat taché كل ما كيتعلق بالفورنيسور. 44 2 clients créditeurs. هنا تيكونوا لي كليون هما كيتسالوني داكا ولا 44 3 كيكون البيرسونيل هو كيتسالني. دونك سو سون دي ديت دو باسيف سيركولون المده ديالو كتكون اقل من عام. Bien. Organismes sociaux, les dettes envers les organismes sociaux, مثلا لا كانت كتسني لا كاس دو روتريت ولا لا كاس لا سنسس الى اخره. او بيان ايتا كريديتور. هنا كتكون ليطا هي اللي كتسني. اش كتسني؟ لي زامبو تي في ا الى اخره. 44 6 كونت داسوسيي كريديتور. شكون اللي كيتسالي هنا؟ لونتربريز كيتسالوها لي زاسوسيي. autre créancier dette sur acquisition d'immobilisation. هنا ملي كنكون شريت واحد ليموبيليزاسيون خصني بقى كيتسني الفورنيسور ديالها لمده اقل من عام. ما غنديرش فورنيسور ديموبيليزاسيون غندير 44 81 غندير dette sur acquisition d'immobilisation. ومن بعد عندي 44 9 compte de régularisation du passif. 45 autre provision durable autre provision pour risque et charge. Provision durable 15. Autre provision pour risque et charge, ce sont des provisions pour risque et charge اللي المده ديالهم اقل من عام. دونك كندير 45. كنفرق ما بين les provisions pour litige pour garantie الى اخره. 47 écart de conversion passif. الى عقلتو في 37 كندرت écart de conversion. دونك هاد السبعه عندها علاقه بالécart de conversion. 37 écart de conversion passif actif و 47 écart de conversion actif. دونك سمحوا لي الا كنت تلفت. دونك 37 écart de conversion actif و 47 écart de conversion passif. دونك هاد لو شيفر 7 راه يعني يعني هنا كيوريني بانني كنهضر على écart de conversion. بيان. دابا بقات لي كلاس 5 سو سون لي كونت دو تريزوري. انا هنا في 5 لي كونت ديالها ساهلين يعني حتى هما ماشي كثار ساهل نعقل عليهم. دونك عندي 51 سي لا تريزوري اكتيف و 55 سي تريزوري باسيف. نبداو بالتريزوري اكتيف. كاين شيك كي فالور ا انكاسي. كاين شيك انكاسيون على انكاسمون. حيت دابا حنا مثلا في البدايه ملي كتكون يلاه بديتي دير لا كونتابيليتي مثلا ملي كتقول غوسو لا شيك ديريكتومون اون ديبيت لو كونت بانك الوغ كو نورمالمون لا. من بعد ملي غتقرا هاد سميتها خصني اول حاجه ملي كنشد لو شيك اصلا ما عنديش الحق نديبيتي البنك حتى كتجيني واحد سكون ابل ان افي دو كريدي. دونك لو كونت اللي كنستعمل هو شيك انكاسي شيك اون بورتفوي. وملي كنصيفطو لا بنك بوغ لونكاسي عاد كندير شيك انكاسي او ان انكاسمون. بيان عندي بنك. دونك 51 1 سي شيك اي فالور انكاسي. 51 4 c'est banque et 51 6 c'est caisse régie avance et accréditif. Donc en général caisse كنديرو 51 61. دابا غندوزو trésorerie passif. Trésorerie passif كاين crédit discount d'accord, crédit trésorerie, banque et ainsi de suite. هنا بنك بيان سور ماشي هي ديك 51 41 وانما 55 4. علاش؟ ها هي بنك
الا شفتوا بنك 55 41 راهي العكس ديال 51 41 51 كتعني الفلوس اللي عندي في لا بنك 55 41 كتعني شحال كتسالي لا بنك داكا ومن بعد 5 من وراها هنا بيان سور تنهضروا على من تنهضروا على لي بروفيزيون هنا بروفيزيون ديال من ديال ديبريسياسيون دي كونت دو تريزوري بيان سور لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون فاش تشوفوها بيان سور في les travaux de régularisation ou bien travaux d'inventaire ou bien de fin d'exercice. Donc la vidéo touche à sa fin. علاش شفنا les classes من 1 حتى ل 5 راني تنحاول نضرب شويه باش ما نطولش عليكم لا فيديو. دونك récapitulons درنا bien sûr les classes من 1 حتى ل 5 داكور يعني bien sûr هنا ملي كنقول 1 حتى ل 5 ce sont les comptes de bilan. دابا بقات لي لي كونت من لي كونت 6 و 7 لي كونت ديال سي بي سي هما اللي غيكونوا ان شاء الله في لا بروشين فيديو. بيان سور ما تنساوش ديروا لي رومارك ديالكم ديمي لا فيديو اي دو لا بارطاجي.